اول حاجة البركة في راسك. ماشي معاك باس. عاودينا شنو وقع للرضا. السلام خوتي المغاربه، انا خوتي باقي الحق ديالي من هاد الناس اللي ضيعوني في ولدي. هاد الناس اخويا، انا ولدي عساس مع خالو، انا ولدي عساس مع خالو، وناضت عندهم واحد الدري صغير كيقول لي يحيى كيكريسي، جا بغى يهز لهم الموطور. الدراري جراو عليه قالوا يا ودي ما يمكنش تقرب لهادشي ديال الناس وداك الشيء، ولا تكريسي شي واحد هنا في هاد الحومه هنا، سير بحالاتك. جراو عليه، ناض ملي مشى جابوا لهم عصابة من تما. شكون اللي جاب لهم عصابة؟ هو يحيى. هذا اللي هجم على ولدك. مشى جابوا لهم عصابة من تما ديال الوينز، ديال تابع الوداد حقيقة. جابوا من تمين، جابوا داك اللي كي فيزيات. فيزيات وداك الشيء. هو غيمشوا للتليفون ديالو غيلقاو فيه، غيمشيو يقلبوا لقاو فيه عنده فيزيات في التليفون ديالو. ملي ضاربوا معاه. امتى وقع هادشي؟ ليلة السبت. ليلة السبت. الوقت اللي ضاربوا معاه مشاو بحالاتهم. الغد الدري ثاني مشى، الغد مشى للخدمة ديالو. ملي تم جاي وصل الخدمة ديالو، هو دابا في مع بنهار كيخدم جدو. مع الساعة خرج من الخدمة جاي هو وخالو باش يوصلوا للدار. مشاو رياض صوفيا، جابوا الباريزيان، جابوا كرواسه، جابوا وحده. كاين حنا اصلا عندنا زنقه وحده كتخرج، الزنقة اللي كنوقفوا فيها هي اللي كنخرجوا منها. خرج هو، ملي خرج هما جاي كانوا دايرين الموسيقى في الطوموبيل. هما ملي سمعوا اللي داير الموسيقى هادو. ولدي. ولدك اللي داير الموسيقى. ولدي وخالو، الطوموبيل ديال خالو كانوا دايرين الموسيقى. ملي تموا جايين الاخرين سمعوا الموسيقى تلقاو ليهم وضاربوا معاهم. فين وقع المضارب؟ هنا بالزنقه، هنا في الدوار. هنا في الدوار. ناضوا ملي ضاربوا معاهم الدراري ما عندهم لا جناوه ولا والو، الاخرين هبطوا بالجناوه، عصابة، راجل وولده وبنته. الراجل وولده وبنته. وبنته. الراجل عنق ولدي، عنقو وخشى فيه موس، وجا ولد كبير صغير. موس حادة. هو بواه ضرب ولدينا من الاولى بحاده. الوقت ضربوا بموس بحاده، ضربوا ملي عنقو بحال ما خشى فيه موس. جا ولدو بجنوي كبيرة، ضربوا طيح ليه الكتف، ضربوه الكتف وضربوا هاد الجهة طيح عليه. جابوه وبدا كيخرج فيه، قطع ليه العروق. قال لي يا ودي، كيقولوا ما كيقولوا الناس اللي سمعوا داكشي، كيقول لي يا ودي قطع ليه العروق ديال رجليه. قطع ليه العروق ديال رجليه. قطع ليه العروق ديال رجليه. شنو دير لهم الدري؟ الدري اش دير لهم؟ والو، هادشي اللي كاين. السبب ديال هادشي كامل، السبب ديالو هو خوم الصغير كيكريسي. انا فكيتو بالمشكل، نقول شي 6 ايام ولا 5 ايام، مشى لواحد في ليسفا خضراء جبد عليه جنوي وشدوا الكاميرا وجمعوا لي السكينة، وانايا فاريت لي المشكل. دابا ملي جا ولدي هذا الفيلم، ملي مشى، كيكريسي هذا السيد، ملي مشى عاد ملي مشى قال لي ولدي ما تكريسيش ليا حد. ولدي انايا قال لي ولدي في هاد الحي كيبات عساس وهادشي، قال لي ولدي ما تقربش ليا لهادشي. يعني ما تشفرش هنا. ما تشفرش هنا، سير خرج شي بلاصة اخرى. ناض مشى جاب لي عصابة. انا قلت لك هذا الفيلم، فهمت؟ يعني هادشي كامل ما تشفرش ليه هنا في ما تشفرش في ال secteur يعني ديالي. ما عندهمش شي مضاربة. لا والو، ما عندنا بهم حتى عدو الناس. ما كتعرفوهم، والناس ما كيعرفوكم، غنقول جيران. حنا جينا هاد السيد حلاق. عساس هاد الناس يخليكم. باش انا عندي، اسمع اخ كريم، انا كنحسن عنده هذا اللي قتل ولدي، محسن لي راسي يا صاحبي، اقسم بالله ما نكذب عليك اصاحبي. هو اللي حس لك راسك. انا كنطلب من سيدنا الله يشافي لينا ويطول في العمر ديالو، والسي الحموشي يبحثوا ويديروا بحث عميق على قبل. كاين فيديو، كاين كاميرا تشد هادشي باش ولدي ما كاينه كاميرا شاده الواقع. كاين كلشي، هادشي موثق. هادشي الواقع ما يمكنش. وقعات على الوليد اخويا. ما يمكنش، شوف ما يمكنش ولدي اخويا يمشي قبل المنطوره. اخر حاجة قالها لك ولدك؟ ولدي انا ما دوش معايا، انا شتو ولدي ملي لقيتو عين بميات ما قدرتش نوصلو. ولدي كان في دراعي اليمين، ولدي كان الروح ديالي يا صاحبي، وما يمكنش انا نسمح بولدي. اقسم بالله يا صاحبي ما نسمح بحق ولدي والله، واخا يديروا يا مش ناقة. باش كطلب اليوم؟ كنطلب يا سيدي من السي الحموشي ومن سيدنا ومن خوتي المغاربة. يتعاونوا معايا. انا راه معروف انا في دار بوعزاق، marché كليو، انا معروف في ليساس، كل شيء الناس كيعرفوني ناس راجل دروش، والجيران كيعرفوني انا ماشي راجل دياني وما عنديش مع شي داك التخلوي. وناضي اخويا هاد الناس وكموني في ولدي، انا باغي الحق ديال ولدي. شحال بهم هما اللي صفاو؟ شحال بهم هما؟ هادو اللي ضاربين ولدي اربعة، اللي ضربوا ولدي ثلاثة. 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 شكون هم؟ ضربوا الاب ضربوا هو الاول، الاب. وضربوا يحيى، لا ضربوا ولده الكبير سميتو. بلا ما نسميه ولدو الكبير. ضربوا ولده الكبير وبنته، هادو ثلاثة اللي ضربوه. السبب على خوهم الصغير كيجريسي، خوهم الصغير خارج الطريق ما كيحكم فيه الله يعاودو. هو هاد رزوق احمد وولده كيقول لي عماد واحد الليلة ضربوا وياه وضربوا، قال لي انا قاتل نوك روح، قال قدام الدوار. اقسم بالله ما نكذب عليكم اخوتي هذا المغاربة. مشدود دابا اللي شدوا البوليس. اللي مشدودين دابا هما بجوج، هو ولده ضربوا ولده وضربوا ولده ضربوا، وقال لي انا الاب دري ضرب الاب. ديري ضرب الاب، قال لي ودي راني قاتل نوك روح قدام الدوار، كلشي كيسمع والهضره خايبة. انا خويا باغي الحق ديال ولدي من خوتي المغاربة يتدخلوا معايا. انا معروف، راه الفيديو غيشوفوه المغاربة كاملين، كلشي كيعرفني، ليسات سواق، marché كريو ديال لاله مريم، الناس كلشي كتعرفني، انا معروف. انا باغي الحق ديال ولدي، ضعت فيه، باغي الحق ديالي اللي كنطلب هو هذا خويا. الله يصبرك الله يرحم والديك. الله يرحم ولدك فضل. الله يرحم اجي والديك. اخويا تفضل عندي، اجي تفضل حتى انت. السلام عليكم خويا. انت العم ديال الرضا. العم ديال الرضا اخي. قول لي شنو وقع. انا شنو خويا انا كطالبوا محاضر، دابا نتوما انا كاملين؟ طالبين باش اخويا كطالبوا؟ باغي حق ولد باغي خويا، الحق صح. حق ولد خونا داروا لي واحد القتلة ماشي ديال الرحمة، ماشي ضرب واحد، ماشي ضرب بنادم غلط، ضربوه قتلوه، فصلوه يا اخي، فصلوه يا اخي. ولد خويا ونسيبي عندهم parking تحت خدامين فيه، ما يمكنش انا واحد غادي يجي صافي انا مشيت. وغادي يتعدى عليا وغيهز لي شي حاجة وغنسكت ليه، راه ضروري غندفع على راسي، فهمتيني يا عندك اخي. مسؤول يعني شاد parking. شاد الله يرحم لك الوالدين. الدراري خويا جاو جايين بحالهم للدار، المهم وقت الواقع انا ما حاضرش اخويا، قال لك الاب والدريه والدري مشدودين دابا كاملين. مشدودين اخويا. باش كطالبوا؟ اللي مشاركين بالجريمة هما ثلاثة الناس. باش كطالبوا اليوم؟ طالب اخويا راه هما ياخذوا لينا حقنا، راه الدولة تاخذ لنا حقنا، الملك ياخذ لنا حقنا، هادشي اللي كاين اخويا. كاين الكاميرا راها كاين اخويا، الكاميرا كانت في الدرب فين طاحت فين وقعت الواقعة، راه كاين اخويا الكاميرا، كلشي يشوفوه تما. الدريه اللي ما ضارباش راه ما ضارباش، ضارب اخويا تحمل المسؤولية، هي اللي ضارب اي واحد مشارك في ديك الجريمة يتخذ فيه الحق، يتعاقب، هادشي اللي كاين اخويا. الله يرحمه والله يصبركم والله يدير شي تاويل الخير. شنو بغيتي تضيف اخويا؟ اجي شنو خويا انا بغيتي؟ باغي شنو بغيتي؟ خويا انا باغي الحق ديالي، الله يرحم لك الموالدين اخويا، انا باغي الحق ديالي، انا ما باغي نظلم حتى واحد، حتى واحد ما يتعادى، انا باغي الحق ديالي. يعني كاينه كاميرا. انا كاين سي اسمه احمد رزوق وعماد رزوق ونهيله رزوق، باغي الحق ديالي منهم. وولدهم الصغير هو السبب، كيجريسي ما كيحكم فيه حتى واحد، كيعطي ليه بوا الفلوس وكيخرجوا. ناض هو مشى لولدي تعدى عليه، ولكن هذا باغي الحق ديالي. انا كنطلب من سيدنا وسي الحموشي الله يرحم لكم الوالدين، الله يشافي سيدنا، لا ما خذوا لي حقي ديال ولدي. انا اقسم بالله ونعاود لكم القصة ديالي يا خويا المغاربة، انا ضيع، انا نعاود لكم، ماشي غنكوب الناس كتبكي الدم وانا نبكي الدم. انا ولدي واحد خون ماشي باطل، باطل ماشي مسابطو ليا واحد، ولكن اخر ما كاين الله ياخذ حق عبد الله، كل واحد غياخذ حق ديالو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يصبرك. إذا متابعينا الكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي ولينا كنشوفوه الإخوان راه كيخلع بزاف. هاد الشاب هذا شاب يعني في مقتبل العمر اللي صفاو عليه، يعني هاد الشاب هذا كما تبعتوا معايا التفاصيل ديال هاد الواقعة الخطيرة متابعينا الكرام على لسان الأب ديالو. فالله يصبر الأب ديالو، والله يصبر العائلة ديالو، والله يرزقو الجنة. هاد الجريمة الإخوان الخطيرة بزاف. فكما شفتوا معايا التفاصيل ديال الأب اللي كيطالب غير بأنه ياخذ الحق ديال الابن ديالو، يعني كيطالب من العدالة أنها تاخذ الحق ديال الابن ديالو. بطبيعة الحال، القضاء راه غادي يدير الخدمة ديالو بطبيعة الحال، وغادي يتخذ، كما تنقولوا، الإجراءات المناسبة في حق هاد المجرم متابعينا الكرام، اللي كنتمناو ليه أقصى العقوبات متابعينا الكرام. فهادشي كاين متابعينا الكرام في الحلقة ديال اليوم، إلى حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة.